لقاءنا مع سماحة المفتي اليوم كانت جولة أفق على كل آخر التطورات اللي عم تصير عنا ببلدنا. نترحم على كل الشهداء اللي عم يسقطوا عنا بلبنان من ضمن الهجوم الشنع الإسرائيلي اللي عم يصير. نحن بالنسبة لنا مع أهلنا بفلسطين، ونحن مع القرارات اللي اتخذت اللي باعتبارها تاريخية بالقمة اللي صارت بالرياض، واللي على أساسها عم نشوف عم تترجم بزيارة اليوم الوفد وزراء الخارجية برئاسة المملكة العربية السعودية للصين، يلي عم نجرب اليوم نشوف إذا فينا نوقف بقى هالحالة الإجرام اللي عم تصير والإبادة الجماعية اللي عم تصير مع أهلنا بفلسطين. بس كمان ما نرجع للداخل اللبناني، نحن بالنسبة لنا كمسؤولين بلبنان همنا لبنان والشعب اللبناني أولا. نتمنى أنه يوقف هالمجازر بفلسطين، بس بهمنا المحافظة على لبنان. ونحن بالنسبة لنا منصر أن الحكومة تطلع قرار بالتعاطي مع الأزمة اللي موجودة فيها وتكليف الجيش بحماية الحدود اللبنانية وتطبيق القرار 1701 بأكمله، يعني منا عملية بالآخر انتقائية وتكون النية لتطبيق القرار 1701. يجب الطلب من الجيش منع أي خروقات تصير على الخط الأزرق، وبدنا نوصل لعملية بالآخر سلام بهالمنطقة. طبعا لو كان نحن اليوم عنا انتظام الدولي وكان عنا رئيس جمهورية وتم انتخاب رئيس الجمهورية، كنا ما وصلنا للمرحلة اللي موجود فيها عنا حكومة تصريف أعمال ما عندها ثقة المجلس النواب، وبنفس الوقت ما كنا وصلنا للمرحلة اللي اليوم مرئين فيها فيما يتعلق بانتظام المؤسسات العسكرية. نحن بالوضع اللي احنا موجودين فيه نحن بحالة حرب، إذا كانت معلنة ولا غير معلنة نحن بحالة حرب، ولا يمكن أن نترك المؤسسة العسكرية تكون بلا قيادة. نحن بالنسبة لنا يجب تأخير تسريح قائد الجيش حتى انتخاب رئيس الجمهورية، لأنه لا يمكن أن يكون في عنا تعيينات بقيادة الجيش بغياب انتخاب رئيس جمهورية. من هون نحن نطلب من رئيس الحكومة يلاقي المخرج القانوني لعملية تأخير التسريح قائد الجيش لعملية لوقت انتخاب رئيس جمهورية. بالنسبة للوضع الاقتصادي كلكم تعرفوا أنه اليوم نحن عم ندرس بمجلس النواب بلجنة المال والموازنة الميزانية، يلي بيستغرب بصراحة أنه في نوع من عملية عدم الاكتراث من هذه الحكومة بالموازنة اللي بعتوا لنا إياها. الهدف من هالموازنة هي عملية حط ضرائب أكثر على المواطن اللبناني وتخفيف الضرائب عن المؤسسات التجارية، لأنه مثل ما شفناها من آخر 30 سنة بلبنان واضح أنه في محاولة لحماية التجار يلي قريبين من المنظومة، حماية المصارف اللي قريبين من المنظومة، ولا عملية نفكر جديا بتطوير الاقتصاد اللبناني. من هون نحن بنقول طلبنا من سماحته انه الدار الكريمه هي مرجعيه اساسيه لنا. بنستغرب الهجمه اللي عم تصير على الدار، ونستغرب كل الاشخاص اللي عم يجربوا يمنعوا هالدار انها تكون مرجعيه اساسيه. كلها بنعرف عمليه الهجمه على الدار لمنع زياره السفيره الامريكيه على دار الفتوى، بنستغربها لانه مباشره بعد الهجمة اللي صار في اجتماع مع رئيس مجلس الوزراء السني مع رئيس مجلس النواب الشيعي والبطرك الماروني. بقى السؤال ليه اليوم في محاولة لإضعاف هذه الدار وتكون مرجعية المسلمين والسنة بالذات؟ بالآخر هذه مرجعية وطنية موجودة فيها. نتمنى على الكل يصحوا، حاج بقى نلعب الشعبوية السياسية بهالمرحلة، نتضامن كلياتنا مع بعضنا لمصلحة هالبلد. مارقين بمرحلة صعبة، مارقين بمرحلة خطيرة، واليوم كلياتنا لازم نتوحد لمصلحة هذا البلد وعملية انتظام مؤسساتنا الدستورية. شكرا.